صباح النور والسرور عليكم يا احلى غزالات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله، ناشطين، اموركم العائله كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في نهار جديد. المهم البارح كنا جينا للدار ديال سيدي رحال، المهم بنات اللي ماشي من هذه المنطقه تاع كازا. سيدي رحال واللي هي واحد المدينه شويه صغيره جات في النواحي ديال كازا، تقريبا واحد نص ساعه بحال هكاك على كازا. المهم جينا ندوزو فيه شي ايامات انا والعائله. صبحنا بعد اليوم ناعسين حتى شي 11 ونص، عاد فقنا فطرنا بقينا مجمعين على الطبله. ملي كتكون لما كتبقى الحت حت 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 العيالات موتوا على الهضره. صافي هي هذيك بقينا مجمعين اليوم. المهم جمعه مباركه. ماما ناط مسكينه كتوجدنا ان شاء الله في كسكسو، خليناها راه قريب يوجد دابا تقريبا هذه الجوج، باش يلا ان شاء الله نلحقوا نستغلوا النهار ندوركم معايا شويه، تشوفوا الاجواء كيفاش دايره، تشوفوا هكا المعارض وهذا. غادي نمشيو للبحر. المهم ندخلوا نشوفوا الكوزينه بعدا فين نوصل الكسكسو. ها هو الكسكسو ديالنا صباح واجد، الله يعطي الصحه لماما. هذا كسكسو ماشي كسكسو العادي التسميده، هذا دارت كدير لينا غالبا داك الكسكسو الخماسي اللي ولا دابا زوين، كيكون في التعاونيات داكشي كيصايبوا العيالات. فيه القمح والذره والشعير وشحال من حاجه، يعني كيكون فيه 5 الانواع ديال الحبوب مخلطين، كيكون صحي بزاف. هانتوما دي السمينه الحاره ديال الدار. المهم هانتوما ماما اللي كتصايبها دائما، عندك السمان وكاع داكشي البلدي كتصايبو ماما، يعني ما كتشريش. طالعه ريحته فنه السمن. هي قصريه كسكسو ديالنا صبحات واجده بعد ماما مسقاتها تبارك الله. غير الشوفه فيها كتشهي بصباح خضاري، وكما قلت لكم بالكسكسو الخماسي كتجي واعره شكلا ومذاقا. ماما تبارك الله عندها كسكسو زوين، كل مره كتبدع لنا فيه. اخر مره كنت شاركته معكم كانت دارتو لنا بالقديد وبالحم الراس وبالكرداس صافي، وضروري من اللبن البلدي والبلول وهذا. وصافي دابا غادي نستوبي الفيديو ديالي هنايا باش ان شاء الله ندوزو نتغداو ونعاود نتلاقى بكم ان شاء الله. المهم البنات ما شهيتكم جات القصريه وما شاء الله، سورتو بداك الكسكسو الخماسي كيجي واعر، واكيد هو صحي ولكن حتى المذاق ديالو كيجي زوين على هذاك الكسكسو العادي. غير بان لك غير كملنا ديك القصريه بعدا دخلنا فيها طول العرض، كيبان لك كل واحد نشر شد الداري، اللي نعس اللي تكونيكتا. المهم فلقنا باش عاوتاني ما نضيعوش العشيه. قلنا هكا نهبطوا لوليدات البحر. انا باقي ما عرفتش واش نعوم ولا لا، لان انا ما كنرتاحش الا كان البحر عامر، ودابا الدنيا عامره في سيدي رحال بزاف، فغالبا غير ولادي هكا الا بغاو يعوموا هذا. ونحاولوا نطلعوا بكري ما نتعطلوش باش عاوتاني نستغلوا العشيه اكثر، نمشيو للمعارض. كاينين بزاف المعارض، كاين السهرات، كاين بزاف. المهم كما تعرفوا الصيف هنايا في نواحي ديال كازا عندك تماريز، دار بوعزه، بوزنيقه، هادشي كلشي كيكونوا عامرين في هذا الوقت هذا. المهم هانتوما معايا ان شاء الله مدوزين باقي مكملين معايا العشيه. المهم هانتوما يا البنات حنا دابا وصلنا لجهه البحر، الدنيا عامره مبلوكيه ديال بصح. الويكاند كتكون الدنيا عامره نيت، يعني باش تلقاي باركينغ مشكله. واليوم صراحه نيت الجو سخونه ديال البحر واخا كيبان لي البحر هايش شويه. المهم انا كنطل من هنا كيبان شويه البحر هايش. المهم طلعنا من البحر، دوشنا للداري، درنا واحد الكوتا خفيف ظريف، ودابا عاوتاني وجدنا راسنا باش نخرجوا من حد باقي شويه ديال الضوء. النهار بعدا ملي كيكون طويل هكا في الصيف الواحد كيستغل الفرصه يخرج وهذا. فالمهم ما عرفتش كتسمعوا واحد باق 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 كدار هنايا، لان كاين موسم التبوريده دابا دي تقريبا شي 10 ايام، وكاين في سيدي رحال تقريبا واحد 5 دقائق هكا من على الدار عندنا. ولكن انا بيني وبينكم ما كنبغيش نمشي، لان تما كتكون الدنيا عامره الزحام وهذا، وانا ما عنديش مع زعما داك المواسم وداك الشيء. باش نكون صريحه ما عنديش مع داك الشيء. كاين الناس اللي كيحماقوا عليهم، انا اللي كنحماق عليه هو المعرض اللي كيديروه كل عام في سيدي رحال. كيديروه تقريبا كيبدا في رمضان، كيكون فيه داكشي تلمواعن كيحمق، داكشي زوين. يعني بعض المرات شي حوايج كتلقايهم فيه كاع ما كتلقايهم في المحلات صافي. وكندي الدراري اكيد يلعبوا، كيكونوا الالعاب هنايا في سيدي رحال. المهم انتم معايا ان شاء الله، فيما مشيت راه غادي نديكم معايا. شوفوا هادو كلهم قرعات الزاج كدير لهم 13 درهم. انا زعما ما كانش عندي الثقل
راه ندي منهم حمقوني. هادو الصغيورين ب10 دراهم وهادو اللي كبارين 13 درهم. كاينين فيهم اللوينات، كاين هادو اللي صغر منهم مويان، هادو غير ب10 دراهم زويونين. شوفوا هاد الشكيلات هادو كي دايرين. عاد كاينين الصغار ديالهم ب10 دراهم حتى هما، والمعاط يمكن 10 دراهم. كاين هادو 8 دراهم حتى هما. هانتوما راه هزاج زويونين. انا هادي اللي ميمكنش ليا من ناخذهاش، هادي عصاره ديال الليمون الحامض فنه، هادي ب10 دراهم حتى هي زويونه، هادي عجباتني. وكاين هاد الكبار هادو يمكن ب25 درهم، لا هادو 17 درهم 17. هادو اللي كبيره على 25 درهم. هادي راه كبيره النيت، ما عرفتش كتبان لكم في كاميرا ولا لا. عاد كاينين هادو تاع 10 دراهم، يعني غالبا الاثمنه صراحه مناسبه. هادو العشاق القراعي بحالي كاين هادو 13 درهم. كاين هاد القريعات هادو بحال ديال العصير داكشي 10 دراهم 13 درهم فنين. المهم انا كنحاول نعطيكم هكا، ندير لكم دويره. هذا عنده داكشي زوين، هو اول واحد اصلا غير دخلت لسميتو عجبني عنده هذا الشيء. هادو ديال الكيكات بحق هذه غير بلاستيك ماشي زاج. انا هادشي هو اللي كيحمقني هنايا. هادو السريات ديال الكوزينه، هادوك اللي كتعلقيهم في الباب د الكوزينه ولا الثلاجه وداك الشيء. عاد عندهم الطويجنات هادو راه كبيرين زعما ماشي صغيورين، كبابرين واحد شويه. كاين هادو قراعي مثلا اللي كيبغي تخزن زيت العود ولا كتبغي دير داكشي المقطر، هادو 35 درهم. هنا قريعات مشكلين. كاين هادو الصفايات زوينين، هادو كيتجمعوا، هادو عندي بحالهم تما كينفعوني. وعاد مدخلين واحد لي طابلو زوينين هكا ديال الكوزينه، شوفوا كيفاش دايرين. المهم الدري مسكين ظريف خلاني طلبت باش يخليني نصور. انا فريمون عجبني هادشي بغيت نشاركو معاكم. انا عارفين حنا العياس كنحماقوا على المواعن. المهم حتى هادو داكشي صراحه متيول. كاينين هادو حتى هما ديال الكوزينه، هادو ما عرفتش لاش كيصلاحوا، يمكن كدير فيهم داكشي تليلوش و هنايا. المهم هنا سلات عجبني عاوتاني هاد السيري زويون ديال الحمام، ها هو كيجي منبت فيه الحجيرات. هادو دابا اللي ولاو دابا ديال لي بانكيك صغيورين السيراميك. شوف عصارات الحامض القديداش صغيره، هي عصارات الحامض. ولكن هذيك الدجاج اللي وريتكم زوينه على حتى الكاليتي ديالها فنه. كاينين هادو حتى هما كديري فيهم داكشي تليلوش يمكن. كاين هادو كاين هادو تقدروا تستعملوهم في الكوزينه وفي الحمام بجوج. هادي عجباتني، هادي باش كتنظمي الميكاب وداكشي لي زاكسيسوار. هادي سومتها ماما قالها 80 درهم. نوريكم واحد لي بلاطو اللي عجبوني. كاين هادو ديال العود، سيري ديال العود كيجيو فيهم 3 الصغير والمويه والكبير ها هما. كاين هادو ديال الزاج، كاين هذاك الموديل تا هو الزاج. عاد عنده بحال هاد السليلات هادو ديال الديسير هانتوما كتجي تقدروا تستعملوهم في الديسير، تستعملوهم هكا في المالح وهذا. وهاد لي بلاطو هادو عدو 10 15 20 25 على حساب الكبر ديالهم. المهم سمعتوا التبوريده لان مور قريب المعرض كاينه التبوريده. كاين هادو فنين، هادو ب20 درهم. كاينين موديلات زوينين صراحه عندهم. هادو ديال الديسير، هادو شوفوا كيف دايرين. نوريكم هادو ديال العطريه واعره، شوفوا كيفاش دايره القريعه ديالها زويونين. هادو ديال العطريه كتجي فيهم 6. كاينين هادو، كاينين هادو. هنا البنات هانتوما بتعرفوني مضروبه على هادشي الفخار اللي فيا ما مهنيني. المهم كيعجبني هكا واخا نصور لكم لقطات تاع داكشي الطين الفخار. تبارك الله في المعرض مدخلين موديلات زوينين، سورتو دابا مع العيد وهذا كتلقاي الروابز، كتلقاي هاد الكيسان هادو ديال التحميره وداكشي. شوفوا على الطويجين هذا. المهم غادي نحاول ماما الغربال، ماما والغرابل المهم غادي نحاول نصور لكم هكا واحد الدويره. تبارك الله راه عنده داكشي زوين وكثير. هادو الكويسان شكرا لا يخطيك. المهم هانتوما هاد الخابيات هادو.
شي ساعتين ولا كثر من ساعتين بنا واحلين، ما خلينا حتى بلاصه ما دخلناش ليها. خديت فولارات، خديت شي ميعنات وخا زعما المهم البليه تندير وحده ديك لابار. المهم نقدر حال كاين يمكن شي 2 مع 3 تاع لي فوار. هذيك نيت حدا واحد البارك هكا ديال الالعاب، ولكن راه عامر بلا قياس. يعني الا بغيتي تلعبي شي لعبه خاصك تستناي شحال. فجبت من الاحسن نجي واحد اخر هنايا جا في السونتر حدا قريب لاكورنيش، هذا فيه بحال هاد الطوموبيلات هادو. المهم راه كثير، المهم هو راه ساحه كبيره فيها الطوموبيلات الاشكال والانواع. المهم نوريكم قداش. المهم هادي كل الساحه هادي عامره غير بالطوموبيلات. يبان لكم الوليدات كيلعبوا داكشي. هادي كتكريو لهم ب10 دراهم، كيبقاو يدوروا فيهم حتى ترومبولين. كاينين هذوك اللعاب اللي كيتنفخوا كينقصوا فوق منهم. المهم السقاطه اللي كتعجبهم الشيبس لاكلاص داكشي كتلقايه هنايا. المهم نجيو نجلسوا عاوتاني واحد الساعه اخرى هنايا وعلى ما يلعبوا وليداتي وبعد نتحركوا ان شاء الله للدار. المهم وليداتي كيلعبوا هما غاديين وانا تابعاهم كنجري من وراهم. هانتوما كاينين اللعاب زويونين، هادي ديال الكبار. المهم راه عارفه كاين الصداع عاوتاني هادو كيحماق عليهم الوليدات. المهم وليداتي كيعجبوهم هادو، وغالبيه هنا اللعاب ب10 دراهم. ولكن ماشي عامره بحال الاخرى واخا هكاك ياك زوين. سورتو هاد اللعبه هادي زوينه. ولكن هنا كاينه شويه ديال لومبيونس. هنا لومبيونس زوينه بصح سورتو قريبه للكورنيش زوين هنايا. انا بعدا كنفضل هاد البارك هذا على الاخر. احنا رجعنا للدار. عرفتي البنات دابا هادي بالضبط 12 لارو بديجه، تخيلوا معايا. وكيخلينا الدنيا على برا هكا يعني بالطريق بلوكيه. لانه كاين دايرين شي سهرات في سير الحال، يعني هكا في الصيف كيديروا سهرات وهذا. فاحنا ما كنبغيش صراحه نمشي لداكشي، سورتو اللي ملي كيكون معاك وليدات صغار كنحاول نتفادى اي بلاصه عامره، لان الناس بزاف يقدر الله يحفظ يعني الافات كتوقع هذا، وضروري واحد حاضي معاك. المهم جينا للدار. خالتي الحاد كدخلاتنيش انا وماما، لانه المهم هاد الايامات هذا غادي نرجع بشي 20 كيلو لكندا. تغدينا بكسكسو وقال لك بالليل غادي يديروا لنا الحريره. المهم ندخلوا عندهم الكوزينه باش نبركو. امضرا فينا وصلت الحريره. هاي الحريره. قال لك نوريهم بعدا ماما ضروري الباروك اللي خدات من المعرض هاد سميتو، خدات نوريكم. المهم ها نتوما خدات القريبه القله هذه بالروبيني. ها نتوما ابداع الروبيني فن زوينه. ها نتوما القله، وخدات بحالي هاد العصاره هذه اللي كنت وريتكم دير 10 دراهم فنه ديال سميتو. المهم هي ماما دازت دابا دورات الحريره. قبيله كانوا نصبوا القوام ديالها ودابا دخلوا دوروها نيشان. الريحه طالعه يا سلام تبارك الله. الله يعطيكم الصحه. تلقاوها الحدقات هنايا وانا وختي وسط منهم كنطلع في الكيلوات. المهم هادي ان شاء الله تكون هي عشيوتنا. المهم هما الحدقات دابا جالسين كيكملوا العشاء. بغيت نوريكم واحد الحويجات خداتهم ماما للسقايه. المهم هنا كانت دايره اصلا ديكورات نحاس، دابا مؤقتا بغات تبدل شويه. خدات قبيله هاد الفنانيس هادو نيت من المعرض فنيين، خديتهم انا وياها غزالين. كاين فيهم بالذهبي وفيهم الفضي صغيورين كيجيو 3 دراهم، كيجيو واعرين. ها نتوما كيفاش جاو حدا السقايه. سورتو الا كنا باغيين هكا نشعلوا غير التلفازه ونقصوا الضو كيجيو فني. ها نتوما ما جيت تفضوا باش توريكم كيفاش جاو حدا السقايه. لا جاو واعرين طفات علينا هي كاع الضواء. لا جاو واعرين جاو زوينين. صافي نشعل لي الضو. صافي المهم دابا غادي نحبس الفيديو ديالي هنا. نتمنى ان شاء الله تكون دوزتوا معايا وقيته خفيفه ظريفه. يلا دابا ندوز نبدل حوايجي وداكشي، ونتسنى ان شاء الله الحريره هذه 12 دابا. ومهم نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات روتينات فلوقات جديده.
بوسه كبيره لكم يا احلى غزاله. السلام عليكم.